بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ما شاء الله. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. وبشر
وما أدراك ما القارعة إن شاء الله. الله يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش بسم يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية
الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله لم